بولاية عين تيموشنت تعيش عائلة قراري أوضاع اجتماعية صعبة، بحيث لا يملكون حتى منزل يأويهم ويقيهم من حر الصيف وبرد الشتاء، وهم يناشدون أصحاب القلوب الرحيمة لعلهم يحسنوا من ظروف معيشتهم. المزيد في ميكروفون الزميل بومدين بارودي. حلول المصائب على الإنسان أمر لا مفر منه، ولكن مرارة الفقر والحرمان فاقت حدودها مع عائلة قراري محمد، عائلة من 9 أفراد يعيشون حياة صعبة. لا يملك هذا الرجل منزلا يحمي تحت سقفه أولاده، يعيش حاليا في اسطبل أكرمكم الله، مقابل إقامته هناك يرعى غنم صاحب هذا المكان. المصيبة الأكبر ليس بزمن بعيد فقد ابنه بسبب عضة كلب مسعور. هي معاناة لم ولن نستطيع وصفها، لكن ليس هذا المهم. المهم الآن أن تصل الرسالة لأصحاب القلوب الرحيمة وإغاثة هذه العائلة. شنو غادي نقول لكم اخوتي يا جماعة الخير، انا ما عنديش، ما نفشيش نكذب، ما عنديش. كنت في سيدي بن عدة ولا شهر لا والو، الله يخلف عليه وكتر خيره كان عاطيني السكنة هي هكذاك ساكن فيها، ودروك الله غالب راني في عين بيضاء تاع حمام بوحجر. شنو غادي نقول لكم؟ ايش لا داير فيا خير مسكين هذا مول السكنة وصاير ولا سكنه لا والو، تا قاشي نحرق ما عندي والو. دي سكنتي هذه سكنت مول الشيخ. l'hangar ماشي سكنة؟ لا ماشي سكنه، l'hangar حقيقي، l'hangar عاطيه لي هاي نطيب هنا ونرقد في ديك الدار. ها راهو كي تصب والله لا سالت هالخطره، سالت والله لا سالت عليا. وعندي 7 سلامتهم، 7 وليدات لا عندي، لا عندي. والصغيرات نندر فيها l'asthmatique راها بومبتها، عندي بومبه تاعها. شا غادي نقول لكم؟ لا بغيتو تشوفوا ربي، لا بغيتو تشوفوا ربي واني خربه، انا غدوه يخرجني والله خليهم برا ما عنديش. السلام عليكم. شا غادي نقول لكم؟ حنايا عائلة تتكون من 7 افراد، عندي 7 دراري وانايا وباهم. 9 سنين وحنا ساكنين بسيدي بن عدا عند واحد عطينا بيت وكوزينه، ما دايرنا لا شهر لا والو، عطينا زعما في طوع دايرنا ال matériel نعسوه تما، نعسو وباش راه يروح من يتنقل؟ مازال ما بداش يقرا، من بعد هنا مازال. وكبار ما يقروش؟ كبار قاعدين. عندي الكبير في ولادي راه هنايا مع الشويهات، عاطيهم لهنايا عندهم واحد الشويهات زعما متخلي فينا حاجة قليله دايرها لنا. لا غالب سيب علينا قبلنا، خاطرش ما كاش عندنا وين نروحو، ما كاش عندي ولا نحط ولادي ولا مشتاجايه. قبلنا بهذه السومه داير لها سومه قليله قبلنا بها زعما. وعندي ولدي مريض الكبير عنده 17 عام، عنده l'appendice طرد قلت له في فواده خم بلوكت له كاع المصاري. خلاص منا ما اي واحد راه يشوف فينا ويسمع هذا، يشوف الحالة تاعنا هذه كيفاش عايشين على خاطر الدراري برك. شنو غادي نقول لك، عتقوهم لي برك، مانيش راني باغية نموت ونخليهم مستورين في بيت، ماني باغية والو. حالة إنسانية تبكي الحجر. تركنا هاته البراءة وهم ينتظرون إحسانكم.